Bonjour chers élèves, dans une nouvelle vidéo pour les élèves du deuxième année collège, on va traiter un troisième chapitre concernant les atomes et molécules. على بركة الله نبداو par les atomes. Qu'est-ce qu'un atome? Un atome هي واحد plus petite particule اللي كنلقاوها في الكون ديالنا. أصغر مادة ممكن نلقاوها في الكون ديالنا هي لي زاتوم. دونك اي حاجه في هذا الكوكب هذا، في هذا العالم، في هذا الكون كيتصنع من لي زاتوم. اي حاجه في هذا الكون كتكون فيها دي موليكول و لي موليكول فيهم دي زاتوم. دونك لي ديفينيسيون ديال واحد l'atome est une particule la plus petite constituée la matière. هي اصغر particule اللي كتكون الماده. والمواد راه معروفين المواد ديالنا. الماء c'est une matière. Par exemple le papier c'est une matière. أي حاجة كتكونها المادة فهي فيها des atomes. و des atomes ce sont des plus petits particules بحيث ما يمكنناش نشوفوهم بالعين المجردة وما يمكنناش نشوفوهم بالميكروسكوب. يعني كنشوفوهم بواحد الأجهزة اللي هي كتكون متطورة ودقيقة جدا. Symbole et modèle de l'atome. L'atome est symbolisé par la première lettre de son nom latin. Donc, l'atome, بحال مثلا oxygène كنبدا ب O, ça veut dire symbole ديال l'oxygène هو O. مثلا الهيدروجين كتبدا بلا lettre H, donc la lettre H هو le première lettre symbole ديال الهيدروجين. دونك دائما يعني تقريبا يعني واحد البورسونتاج ديال 90% لا بروميير لتر لاتان هي لو سامبول ديال لاتوم. وبعض المرات نقدروا نلقاو اون لتر ماجيسكول وحدها اون لتر مينيسكول. دونك من نلقاو اون لتر ماجيسكول و اون لتر مينيسكول حتى هي سي اون اتوم. سي ان اتوم بلوتو. بحال مثلا لو فير الرمز ديالو اف او، اف ماجيسكول او مينيسكول. دونك هذه كامله اتوم واخا فيها جوج ديال لي لتر. دونك ملي كتكون بحال عندنا واحد السياره ديال لي زيترونجي، دوك الناس اللي كيجيو من برا كيجيبوا واحد الشاغيو من مور السياره. دونك ما كيتعتبروش دو فييكول، اون سول فييكول اللي فيها سياره وفيها داك الشاريو ديالها. هذاك الشاريو ديالها نعتبروه هو المينيسكول والسياره نعتبروها ماجيسكول. دونك une fois لقاو une lettre majuscule وحدها une lettre minuscule نعرفوها اتوم. بحال عاوتاني سي الكويفر سي ماجيسكول او مينيسكول سي ان اتوم. مثلا زد ان لو زانك زد ماجيسكول ان مينيسكول كتعتبر اتوم. ولكن ان فوا لقاو دو اتوم ماجيسكول وحده حدا وحده ما كتعتبرش اتوم. دونك سي écrit par un majuscule et parfois يعني مره une deuxième lettre est ajoutée écrit en minuscule. يعني la lettre اللي كتكون حداها كتكون en minuscule حتى هي كتعتبر atome. Pour simuler l'atome nous utilisons un modèle. يعني باش نميز les atomes ديالنا كندير واحد لو موديل. هذاك لو موديل composé de boules de différentes couleurs et tailles. يعني كنرمزوا لهم بكرات مختلفة بلا طاي ديالها وباللون ديالها. وحنا نقولوا باغ لا سويت كيفاش كنفرقوا الكولور وكيفاش جبدنا هاد لي كولور هادو. Donc les dimensions sont proportionnelles aux dimensions réelles de l'atome. Voilà. On a vu que l'hydrogène, première lettre dielo H, ça veut dire le symbole de l'hydrogène H. علاش عطيناه une particule صغيرة ودرنا لها بلون اولا parfois كنديروا لها transparent. الهيدروجين une petite particule مثلا qui constitue l'eau وكنقولوا l'eau بما انه transparent تا الهيدروجين تا هو نعطيه une particule ولا واحد لو سامبول اللي هو transparent. لو كربون première lettre ديالو سي وكنرمزوا له بالسي. اللون ديالو نوار. دونك اي حاجه فيها لو نوار في الكون ديالنا
اي حاجه فيها لو نوار راه فيها واحد بورسونتاج كبير ديال الكربون، بحال مثلا لو شاربون، الفحم. الفحم فيه 99% ديال الكربون، 99% de carbone. Par exemple, des sachets, des sachets de poubelle, par exemple des tissus من نيلون ولا هكا، اي حاجه كحله كنلقاو فيها لو كربون. وبعض المرات هذاك دي تيسو اللي كيكون فيهم الكربون في ليتي في الصيف ملي كنلبسوهم نيشان مع لابو كيوقع واحد الحكه. هذيك الحكه راه السبب ديالها لا رياكسيون ديال لي غايون سولير مع الكربون، وهذاك الرياكسيون كتعطينا ديك الحكه. دونك دائما لو كربون سامبوليزي بار واحد البول دو كولور نوار. ازوت ونيتروجين، دونك هنايا عنده جوج ديال لي نون بحال واحد الفنان كيكون عنده الاسم الشهرة والاسم الحقيقي ديالو. الوغ الاسم الحقيقي ديال ازوت راه هو النيتروجين، والازوت يلاه اسم الشهرة باش تعرف بزاف بالازوت، ولكن في الحقيقة الامر فهو النيتروجين. الوغ من تسمعوا ازوت راه ما يمكنش نديروا في لو سامبول ديال ازوت، نو كنديروا ان هو اللتر ديال النيتروجين، اللتر ماجيسكول ديال النيتروجين اللي كتعني لينا لو نون لاتان ديالو اوريجينال. علاش عطيناه لو بلو؟ هذيك الكولوراسيون بلو بما انه النيتروجين يعني il est parmi les constitutions de l'air، وكنعرفوا انه لو ديوكسيجين كيساعد في الاحتراق، احنا نشوفوه باغ لا سويت. دونك الا ما كانش لو ديوكسيجين ما يمكنش الشمعه تبقى شاعله. هذا هو الدور ديال الديوكسيجين. الدور ديال لازوت هو اللي كيعطينا داك الغوفلي، داك الغوفلي ديال الهواء مع لو سيال اي لا مير. كنشوفوا لا مير اللون ديالها ازرق. دونك شنو وقع؟ هذوك لي بارتيكول دو لير، وكنهضروا على النيتروجين، لي غايون سولير كيضربوا في لي بارتيكول دو نيتروجين كينعكسوا في لو سوليل وكيوليو ينعكسوا في لا مير. عليها كنشوفوا اللون ديال البحر ازرق. وفي لو سول يعني في لو صابل، نورمالمون لو صابل ماشي ازرق، نورمالمون كون كان ريسيبيون ازرق وكنحطوا فيه لو عيبان بلون بلو بلوتو. بما انه لو صابل اللون ديالو مارون مثلا ولا جون، كيفاش كيبان لينا زرق؟ دونك هذاك جاي من لو ريفلي ديال لو سيال مع لو دو مير. ولو ريفلي السبب ديالو هو النيتروجين، عليها كنحطيوه اللون ازرق. اوكسيجين parmi les constitutions de l'air le dioxygène. الوغ انا ما كنستنشق لو ديوكسيجين فين كيمشي؟ هذاك لو ديوكسيجين كيمشي لنا للدات ديالنا، وملي كنقولوا الدات كيمشي لنا من القصبة الهوائية للرئة وكيتنقل عن طريق لي غلوبيل روج. دونك لي غلوبيل روج هما اللي كيهزوا لينا داك الاكسجين وكيديوه جميع الاعضاء الجسد ومنهم الدماغ. دونك الا ما كانش لو ديوكسيجين كيوصلنا للدماغ عن طريق لي غلوبيل روج، دونك كيوقع الاغماء، وبالتالي لي غلوبيل روج ils transportent avec eux le dioxygène ou l'oxygène اللي عطيناه الكولوراسيون rouge. لو soufre عطيناه الكولوراسيون جون لانه كيكون باغ اكزومبل في الصفر ديال البيض. لو كلور عطيناه الكولوراسيون فيرت، علاش؟ لانه كيكون في دي بوتوي، في قارورات اولا دي بانيو اولا يعني دي بلا اون بلاستيك. الوغ ملي كتحرق داك لو بلا اون بلاستيك ولا داك البيدون اللي كيكون فيه لو كلور، نورمالمون لو بيدون راه كيكون فيه لو كلور يعني الماده المكونه لهذاك البلاستيك. سورتو غتقراو السنه المقبله لو بي في سي لو بوليكلورور دو فينيل. لو بوليكلورور دو فينيل سي ان تيب دو بلاستيك هو اللي كنصيبوا به لي بيدون. دونك ملي كنحرقوه كيطلع واحد لا فلام فيرت، دونك عليها عطيناه الكولور فير.
دونك لو كلور هنا كاين خطأ يعني في لا لونغ فرونسيز. دونك اون فرونسي ما كنقراوش شلوغ، كنقراو كلوغ. دونك شنو كيتنطق؟ كيتنطق سائل كلوغ كلوغ. سي بور سولا عطينا لو نون، لو سامبول ديالو هو السائل. السائل جايه من لو كلوغ اي سي با شلوغ. كاين اللي في الامتحان كيدير لي سي اش نو. شوفوا كيفاش كتنطق لو سوفر اول لتر ماجيسكول هو اس، لو كلور دونك كنرمزوا له سائل. فوالا كونسيرنون هاد لا بارتي هادي. لا دوزيام بارتي سي كوا لي موليكول. لي موليكول هما اللي كيكونوا لينا، سي ان انسومبل ديال لي زاتوم، مجموعه ديال لي زاتوم كيتلاقاو مع بعضياتهم كيعطيونا موليكول. دونك لا موليكول est la plus petite partie d'un corps pur et conserve les mêmes propriétés chimiques de ce corps. Une molécule est un ou plusieurs atomes interconnectés. Ces atomes sont similaires ou différents. Donc un ensemble ديال les atomes كيعطينا هذيك la molécule. Donc الجسم الإنسان فيه واحد البورسونتاج ديال 70% ديال l'eau. L'eau c'est quoi? C'est une molécule. وهاد les molécules هادو فيهم les atomes. إين atome مثلا de carbone et atome plutôt atome ديال الهيدروجين و atome ديال الأكسجين. Le CO2, le dioxyde de carbone, c'est une molécule. Cette molécule est constituée de deux atomes d'oxygène et un atome de carbone. Donc, les molécules constituent les atomes. يعني كيكون فيهم les atomes. Formule d'une molécule. يعني الصيغة ديال واحد la molécule. كيفاش كتكتب هاد la molécule هادي. La molécule est représentée par une formule qui contient les symboles des atomes qui la constituent. Puis nous ajoutons le nombre de chaque type d'atome à droite et en bas. Donc, على اليمين وعلى الأسفل كنديروا le nombre ديال les atomes. مثلا عندي جوج ديال الأكسجين كندير O2 وهذيك الدو غتكون على اليمين في الأسفل. مثلا l'ozone O3 يعني هذيك 3 فين غتكون على اليمين في الأسفل. Par exemple ici, représentation des molécules. Donc l'eau ou H2O. Dihydrogène يعني جوج ديال الهيدروجين H2. Dioxygène ça veut dire جوج ديال الأكسجين O2. Dioxyde de carbone جوج ديال الأكسجين وعاد كربون يعني CO2. Monoxyde ça veut dire oxygène واحد de carbone هي CO. Le butane CH4 et le diazote N2. Donc, c'est quoi la composition de l'atome? كيقول لك هاد الاتوم مناش كتكون كما كتشوفوا هنايا عندنا H2 على اليمين واسفل عندنا واحد الرقم اللي هو جوج. هاد جوج هادي شنو كتعني؟ كتعني جوج ديال الاتوم ديال الهيدروجين. دونك هنا عندنا جوج ديال الهيدروجين وهنا عند اكسجين شحال عندها من الرقم هنايا؟ ما عندها والو يعني واحد، يعني واحد اتوم دوكسيجين. دونك الا قلت لك الكومبوزيسيون ديال هاد الاتوم il constitue deux atomes de hydrogène et un atome d'oxygène. Voilà, deux atomes de hydrogène ou un atome d'oxygène. هنايا في الديهيدروجين كنلقاو جوج ديال الهيدروجين. فوالا نكملوا لو موديل بارتيكولير. لو موديل بارتيكولير فوالا نعطيك واحد ستركتور، واحد لا ميثود ساهله كيفاش تكتب لا ستركتور. الوغ هنا عندنا جوج ديال الهيدروجين وهنا عندنا اكسجين. دونك نعطيكم مثال في الواقع. اللص كيشدوه جوج ديال البوليس. دونك هذاك اللص ضروري خصو يكون الوسط باش كيتحكم مزيان. البوليسي كيكون على اليمين وان بوليسي اغوش، واحد ادروات واحد اغوش. دونك جوج ديال البوليس يعني كيكونوا في لي زيكستريميتي ديال هذاك اللص. لا ميم شوز هنا عندنا اكسجين واحد وهنا عندنا جوج ديال الهيدروجين. دونك هاد الجوج ديال الهيدروجين كيتحاماو على هذا الاكسجين، واحد كيكون على اليمين وواحد على اليسار. دائما ملي كيكون بزاف ديال لي زاتوم ايدونتيك وعندنا واحد الاتوم ماشي ايدونتيك، هذوك لي زاتوم ايدونتيك كاملين كيكونوا في لي زيكستريميتي، كيكونوا في الاطراف ديال ديك الاتوم. دونك دائما هنايا شكون غيكون في الوسط؟ غيكون الاكسجين. في الهيدروجين ماشي مشكل،
في O2 ماشي مشكل. هنا CO2 شكون بوحدو؟ عندنا جوج ديال الاكسجين وعندنا الكربون. الكربون بوحدو هو اللي غيكون الوسط. CH4 عندنا 4 ديال الهيدروجين والكربون. شكون بوحدو؟ لو كربون. دونك لو كربون غيكون الوسط و4 ديال الهيدروجين غيكونوا يعني في الاطراف. دونك علي سي بور سولا عندنا الاكسجين كنلونوه بلون احمر لانه كيسري في الدم. سي بور سولا كنديروه باللون احمر. و H2 جوج ديال الهيدروجين، واحد على اليمين وواحد على اليسار، لون ترونسبارون او لا لون ابيض. هنايا H2 ça veut dire ديهيدروجين. عندنا جوج ديال لي اتوم دو هيدروجين، deux atomes de hydrogène. هنا الديوكسيجين عندنا جوج ديال اتوم ديال الاكسجين. دونك كيما قلنا هنايا الديهيدروجين جوج ديال الكرات ملاصقين، ما خصهمش يكونوا سيباري، خصهم يكونوا ملاصقين. الديوكسيجين عنده جوج اتوم ديال الاكسجين. هادوك جوج غيكونوا عندهم جوج ديال لي بول حمر، لي دو سون روج وكيكونوا اتاشي. فوالا كوم سي لا، يعني دو بول اون روج وكيكونوا اتاشي. لو CO2 عندنا deux atomes de oxygène و un atome de carbone. دونك جوج الاتوم دوكسيجين و ان اتوم دو كربون. شكون غيكون الوسط؟ غيكون الكربون وغيكونوا في الاطراف الاكسجين. الكربون عنده اللون اسود غيكون في الوسط، والاكسجين غيكونوا في الاطراف عندهم لون احمر وكيعطينا بحال هكا. دونك هذا هو الكربون عنده اللون اسود، وفي الاطراف عندنا الاكسجين. لو مونوكسيد دو كربون هنا ما كاينش مشكل، عندنا ان اتوم دو اكسجين وان اتوم دو كربون. وحتى في لا ستركتور ديالهم لو كربون غنديروه بالاحمر بلو نوار، والاكسجين بلو روج، يعني واحد روج واحد نوار يكونوا اتاشي. لو بيتان عندنا 4 اتوم دو هيدروجين و ان اتوم دو كربون. دونك لو بيتان اللي هو غاز البوتان اللي كيكونوا في البوطه، دونك عنده 4 اتوم دو هيدروجين و ان اتوم دوكسيجين. هنايا الكربون يكون او ميليو، دونك نقولوا كاين انه ان اتوم دو كربون و 4 اتوم دو هيدروجين. الكربون يكون او ميليو ودايرين به 4 ديال لي هيدروجين. فوالا لو كربون او ميليو، premier atome de hydrogène, deuxième atome, troisième et quatrième. Le diazote N2, هناك عندنا deux atomes d'azote ولا de nitrogène. وكيفاش كيكونوا جوج ديال لي زاتوم واحد حدا الاخر اللي هما بلو. فوالا. كور بور سامبل اي كور بور كومبوزي. شنو هي كور بور سامبل؟ كور بور سامبل هو واحد لو كور اللي كيتكون من لي زاتوم ايدونتيك متشابهين، بحال O2 N2 Cl2 H2. هادو سون دي زاتوم اللي كيتكونوا من دي زاتوم ايدونتيك. و كور بور كومبوزي هي واحد لا موليكول كتكون من ديفيرون اتوم، مثلا CH4 H2O CO2 CO. هادو دي كور بور كومبوزي. Corps pur simple, شنو هو؟ Celui dont la molécule est constituée d'un même type d'atome. Donc, dioxygène, dihydrogène, l'ozone, le dichlore. Donc, ce sont des corps purs simples. Donc, on a parfois le contrôle continu qui attaque le tableau. Il fait corps pur simple ou corps pur composé. Ou qu'on a comme différentes molécules. وانتوما يعني كتحطوا كل موليكول في لا case qui convient. Bien. Donc en passant au corps pur composé est celui dont la molécule est constituée d'atomes de type différent. Par exemple le CO, le monoxyde de carbone, NaCl ou CH4 ou H2O, etc. La dernière partie اللي هو le modèle moléculaire de l'air. دونك كيما تشوفوا هنايا لو غاز هذا سي ان غاز. هاد لو غاز هذا فيه واحد لاطوم دو ديوكسيجين، فيها جوج حمر هو الديوكسيجين. عندنا دو اتوم دو موليكول دو ديوكسيجين، وعندنا باغ اكزومبل هنايا 8 موليكول دو ديازوت. هنايا ممكن نلقاو 21% ديال الديوكسيجين و 78% ديال الديازوت. دونك هذا هو l'air tout simplement. Conclusion, dans un corps pur, toutes les molécules sont identiques. يعني جميع les molécules qui sont identiques. L'air est un mélange de molécules de différents corps purs.
il contient 4 fois plus de molécules de diazote que les molécules de dioxygène. Donc, كما قلنا, les molécules de diazote représentent dans l'atmosphère 78%. Par contre, le pourcentage de dioxygène vaut 21% et 1% pour les autres gaz. Voilà, je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.